بدع دارنا. عطري في ميدان الهوى عضوية، ما دامك انت مؤسس الجمعية وانا عضو فعال بين قروبك والشور شورك وانت راعي الحية. سجل بياناتي ورقم الهاتف، هذه البطاقة وصورتي الشخصية، واريد مكتب حول ذاك المكتب كالمستشار ولي صفة رسمية، وابغي من ورودك وبنة عودك زهرة تساوي الباقة الزهرية، أشمها يا أكسجين أيامي وأضمها في الخانة المخفية، على لا يفكر حد من هالعالم يطولها بأفكاره الرجعية. ودي أخفيها ولا هو بيدي ولا أملك الخاتم ولا الطاقية، صحيح مسكنها خفوقنا زاهد ينعشداها روحي العفوية، سلمت بيدك وروحي بيدك وترفست روح الغرام الحية، ديباجة أشعاري وهمس أفكاري والهندسة المبتكرة العصرية، قصيدتي وريدها محبوكة حبكة قصيدة شاعرة اللامية، فيها من الإعجاب بما فيها وشلها وشلتها للحربية لين دخلت فكر الخيال الغامض قبل العصور الغابرة المنسية، وانت من الواقع ولأنك واقع حقيقتك ما تنكتب سرية، وانت المهابة والطقوس الحرة مبدأك عز وواجب وحرية، ماخذ من فصول السنة توليفة جمالا وخضرة وماي وفية، فيك انعكاسات المناخ الهادي وعصار يلوي خصورك الملوية، والشمس في خدك تمسي ليلك والبدر ياضي الوجنة الوردية، والليل يا ليل الهلال الأول دامس ولكن نفحته خمرية، كأن الحلا مخلوق لجل عيونه، وكل الذي قلته بحقه شوي. خلفان بن نعمان الكعبي من بدع دارنا.